شفتوا الفزوره تاع اليوم؟ نغنوا على café glacé ومستغانم و style كنت لابساتو بيني صغيرة، وهي à la base انا صغيرة à la base، والله غير صغيره، والله غير صغيره، مازالني في العشرينات. ما نخلعكمش بال traditionnel واللباس التقليدي، وكي نكون لابسه والماكياج ونكون لابسه classique. مازالها صغيره، مازالها صغيره. شتي، وكي يتلاقاو بيا يقولوا لي تباني لنا صغيره، يتسمى الصح راكم دايرين في بالكم بلي انا كبيره. de toute façon عندي 29 سنة في عمري، مازال ما دخلتش الثلاثينات. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم، و d'après كامل les commentaires و les messages و الناس اللي عيطوا les appels كامل عجبتكم، ويعطيكم الصحة ويعطيهم الصحة اللي عيطوا لي ودايما يهضروا لي دوك الكلام الشباب، وحنا نتبعوك في انستغرام ونحبوك، وكي نربحهم يقولوا لي عاونينا وميرسي سميرة تي في، ميرسي ليكم، merci pour فوازير. vraiment هاد الهضرة هذه اللي تعطيني الطاقة الايجابية تخليني نفرح toute la journée وانا فرحانه، ونتوحش وقتاش نجي لسميره تي في ونهضر معاكم. جيت نوري لكم باللي اليوم درت les lentilles في ال vert. jamais درت هاد la couleur، jamais، parce que كنت لابسه caftan vert. ماشي على الحساب هادو، والله غير جات زهر برك مع هادو. شوفوا، عجبوكم ولا ما عجبوكمش؟ ميرسي. دوك شابين، surtout في la télé كانوا يبانوا هايلين. Parce que هي كانت معاهم في la régie. شوف شحال شابين، شريتهم لعند Beauty Luxury by Sonia، Beauty Luxury by Sonia. Voilà، ها هي تاعهم. Voilà، شوفوا ال problème والحاجة المليحه اللي فيهم يجي معاهم ricil. Ricil تاعهم بزاف شباب، يطلع شفار هاك، ومعاهم هاي البواطه تاع les lentilles. اليوم la première fois utilisيتهم، شوفوا شحال شابين. واحد la marque ما يعيوش كاع العين bien. موالفه كي ندير des lentilles هكا. Bon، alors اليوم انا لابسه من عند Fashion Shop. يلا 3. كلش. تمام. À part هادي ماشي. وقفت غلط، c'est bon، c'est bon، c'est bon. وزدنا له هذا. يلا واجدين؟ Oui.